النادي الأهلي واحد من أقدم النوادي المصرية، اتأسس سنة 1907، يعني من 114 سنة. لكن بالرغم من كده هو مش الأقدم على الإطلاق، في نوادي أقدم منه زي مثلا نادي السكة الحديد. لكن النادي على مستوى الرياضة هو الأهم في تاريخ مصر، وعلى المستوى الاجتماعي هو برضو واحد من التوب 5 في الأندية المصرية. وكلنا أيا كان سننا إيه طلعنا لقينا الأهلي شعاره أحمر وكل فرقه بتلبس أحمر. طيب ليه النادي الأهلي بيلبس أحمر؟ لما دورنا لقينا أكتر من إجابة، مش مؤكد مين فيهم الصح وجايز يكونوا كلهم صح. تعالوا نشوف. أول إجابة كانت بسبب نادي الجزيرة، جار النادي الأهلي في منطقة الزمالك. يعني إيه؟ نادي الجزيرة سبق النادي الأهلي في الإنشاء، واللي أسسه كان الإنجليز اللي كانوا محتلين مصر في الوقت ده، واختاروا لنفسهم اللون الأخضر كرمز للسلام، فمحاولة منهم يعني إن العلاقات بينهم تكون كويسة كمستعمرين وبين المصريين. علشان كده قرر مؤسسي النادي الأهلي المصريين اختيار اللون الأحمر للرد على الإنجليز، والمعروف إن اللون الأحمر في كل الثقافات بيعبر عن الثورة. الإجابة الثانية بتقول إن السبب كان علم مصر في الوقت ده، العلم المصري كان هو علم السلطنة العثمانية. الكلام ده زي ما قلنا كان في سنة 1907، والعلم كان لونه أحمر بالكامل وفي نصه هلال لونه أبيض وفي وسطه نجمة، فعلشان كده اختارت إدارة النادي الأهلي وقتها اللون الأحمر علشان يكون شعار للنادي. يعني أول سببين لحد دلوقتي كان ليهم علاقة بالاستعمارين اللي كانت مصر تحت سيطرتهم، الإنجليز والحكم العثماني. الإجابة الثالثة هي إجابة طريفة جدا وجاية من شعار النادي الأهلي الشهير، الأهلي فوق الجميع. طب إيه علاقة الشعار باللون الأحمر؟ السبب بسيط وطريف جدا، وهو إن الناس وخصوصا البهوات والبشوات وقتها كانت بتلبس طرابيش، والطربوش كان لونه أحمر وطبيعي إن الطربوش يكون فوق الرأس، فاختارت إدارة النادي الأهلي اللون الأحمر اللي هو لون الطربوش اللي هو فوق رأس الجميع. الإجابة الرابعة والأخيرة جاية من فكرة الكفاح ضد الاستعمار والنضال اللي دايما بيرمز له باللون الأحمر اللي هو طبعا لون الدم، وخصوصا ان النادي الاهلي في بداياته كان مركز للحركات الوطنيه، بدايه من سعد زغلول ومن بعده عدلي يكن وكبار الشخصيات الوطنيه. اسباب كتير جدا لاختيار الاهلي اللون الاحمر، اكيد واحد منها على الاقل هو السبب وجايز كلها مع بعض، لكن الفكره كلها ان احنا ما بقيناش بنعرف نشوف الاهلي غير وهو لابس اللون الاحمر.